السؤال الثاني يقول: عندنا مدرسه بحذاها مستشفى تاع صغار زوز، قدر الله ما شاء فعل، نشب حريق في نفس الوقت في المدرسة وفي المستشفى. كيف تجي سيارة الاسعاف، باش تطفي المدرسة قبل ولا باش تطفي المدرسة قبل. علاش؟ اي، خاطر هذاكم معناتها يطلبوا في العلم، فهمت؟ حسب رايك. هما زوز عندهم اولويه. انت لازمك تختار ولا تعطينا فلسفتك في النظريه، شكون الاول؟ ما نعرفش، اعطينا رايك. هو de préférence المستشفى فيه إسعافات اوليه. إسعافات اوليه وفيه حاجات de sécurité اكثر من المدرسه، لذا نتصور هي كل مؤسسة فيها طفايه نتاع حريق. المدرسة قبل ومستشفى قبل، normalement تطفي. زوز تاع صغار. اه، تطفي المدرسة قبل، علاش؟ علاش؟ على خاطر المستشفى normalement هو معناها يقوموا بالاجراءات قبل ما تجي هذه اللي قلت عليها، فهمت؟ خاطر المستشفى معناها قلت عليها؟ l'ambulance هذيك، نسيت المطافي والله. شنو قلت لك يعني؟ قلت لك تجي المطافي والزوز. تجي مطافي لا. هذيك شو اسمها؟ نسيتها والله. حتى المسكنات المستشفى صغيرات مرضى. العلم الاول. العلم الاول كاو. نهار حد ولا نهار خدمة صح قبل؟ نهار خدمه. نهار خدمة معناها التلامذه موجودين كما يسترهم. ربي يسترهم. فرضية فقط. فرضي، احنا ما نحبوا نلقاو الحل. سيارة الاسعاف باش تطفي الاولى. فما دعاء يتقال: اللهم ارحم امة محمد. صلى الله عليه وسلم. الرسول عليه السلام هو اللي وصانا به. لذا انه حسب النظرية نتاعي نمشيو للصغيرات قبل. معقول، صغيرات قبل، حتى المستشفى فيهم صغيرات راه. إيه، مستشفى فيه صغيرات mais فيه الاسعافات الاولية وفيها الحاجات نتاع ال sécurité الكل كي normalement. يعرفوا يتصرفوا. باهي، من نظريتك انت قول لي شو قلت لك أنا؟ والله نسيت، مش مركز معاه. قلت لك سيارة الاسعاف. سيارة الاسعاف. سيارة اي ambulance هذه. باش تطفي، شنو باش تطفي؟ normalement تطفي المدرسة قبل. وعلاش؟ على خاطر الاخرين عندهم كيفاش؟ لا، خاطر المدرسة ما فيهاش معناها اعدادات باش هذيك هذاك يطفي والمستشفى نجم يطفي. ايه، المستشفى نجم يطفي، معروف. ما يستحقوش ambulance. في بعض استعصاء الحالات كي ساعات يجيبوا ambulance ولا ايه. باهي سيدي، هي محاولة طيبة، محاولة طيبة.